قبل ما نبدأ صلوا بينا على النبي. بيبدأ مسلسلنا بلين بتكون حامل وبتروح المستشفى علشان تعمل فحص، بس لما بتيجي تدفع تمن الكشف مش بتلاقي أي فلوس في البضاعة بتاعتها، وهي بتكون مصدومة لأن ليها فترة وهي بتشتغل وبتحاول توفر كل الفلوس علشان الحمل والولادة، والناس اللي هناك بيزقوها وبيخرجوها من الصف لأنها معطلاهم. وهي بتمشي وبتروح تكلم عمتها، وبنعرف إن لين بنت يتيمة وعايشة مع عمتها وجوز عمتها، ودول بقى هم عمتها وجوزها. وبنعرف إن جوزها مدمن قمار وبياخد كل الفلوس بتاعت لين، اللي بتتصل عليهم وبتعرفهم إن هم اللي أخد الفلوس اللي كانت معاها في البطاقة، وبتعرفهم انها تعبانه ومحتاجه فلوس دلوقتي ضروري. فعمتها بتتعصب عليها وبتعرفها ان مفيش فلوس وبتقفل السكه في وشها، وهي بتتعب وبتفقد الوعي في الحمام. ونرجع لورا 8 شهور، وبنعرف انها كانت شغاله ساعتها عامله توصيل، وكانت هتوصل طلب وشاف الشخص واقف وطلبت منه ياخد باله من الدراجه بتاعتها لحد ما تخلص، مقابل انها توصله المكان اللي رايحه، وهو مش بيرد عليها. وبعدها بيجي السواق بتاعه وبياخده. وبنعرف ان اسمه شو هو رجل اعمال من عيله مشهوره، وبيفضل يبص لين وهو في العربيه، واخوه بيكون معاه وبيساله لو كانت عاجباه او مهتم بيها، وبيكون عايز يجيبها له. شو بيطلب منه يسيبها. بعدها بيعرف ان مامته عامله حفله علشان يتعرف على البنات اللي من عائلات غنيه ويرتبط بواحده منهم، وهو بيكون رافض يروح، بس اخوه بيترجاه يحضر لان لو ما حضرش مامته هتضربه، فبيضطر يوافق وبيمشوا. ولين بتكون لسه بتوصل الطلبات اللي معاها، وبيجي لها اتصال من صديقتها بتعرفها انه قدامها لحد بكره علشان تدفع رسوم المدرسه، ولو اتاخرت هتنطرد. وهي بتعرفها انها هتخلص شغل وهتروح لها، وبيكون معاها طلب في المكان اللي فيه الحفله، وبتفضل تدور على صاحب الطلب وبتخبط في بنت من الحضور، والبنت بتعمل معاها مشكله وبتكون حاضره علشان شو، وهي واصحابها بيتهموا لين انها جت تسرق اي حاجه من الموجوده، وبيصمموا ان الامن يجي ويفتشها، والبنت بتزقها بس شو بيجي وبيسندها. فالبنت بتكون عايزه تضربها علشان لمسته، بس هو بيمسك ايد البنت وبيسال البنات اللي ضايقوها عن اسماء عائلاتهم وبيطردهم من الحفله. ولين بتكمل شغلها وبتدور على صاحب الطلب، وهو بيكون في بنات كتير حواليه وبيحاولوا يتكلموا معاه وبيقربوا منه، فبيعرفهم انه مش مهتم بحد منهم وبيروح لاخوه، وبيعرفوا انه هيمشي، لكن اخوه بيرفض وبيخليه يطلع غرفه في الفندق. وفعلا بيطلع غرفه وبيكون فيها بخور منشط، واخوه بيعرف انه بدا يتاثر وبيروح للين وبيسالها بيدور على مين، وبيقرا اسم الطلب وبيكون باسم مامته، فبيفتكر ان هي البنت اللي مامته اختارتها علشان شو، وبياخدها وبيعرفها انه عارف مكان صاحب الطلب، وبيوديها غرفه شو وبيدخلها وبيقفل الباب، وهي بتدي لشو الطلب فبيشدها وبيحضنها، ولما بتحاول تبعده مش بتقدر، وبتبدا هي كمان تتاثر من ريحه البخور، وبتصحى تاني يوم بتلاقي نفسها جنبه وبتعيط، وبتعرفوا انها عامله توصيله ان مش هي البنت اللي كان مستنيها، وهو مش بيهتم بكلامها وبيديها صور، وبيقول لها توصله لمامته وهي هتديها المبلغ اللي تطلبه وبيمشي. وبنعرف انه فاهم ان هي اللي مامته بعتتها علشانه. بعدها اخوه بيجي وبيديها فلوس، وهي بتعرفه انها مش للبيع وبتقرر ده تاخدهم وبتعيط، بس هو بيسيب لها الفلوس وبيعرفها انها لازم تقابل مامته لان هي مهمه عندها علشان كسرت اللعنه اللي عند شو. بعدها صاحبتها بتتصل بيها علشان فلوس الدراسه، فهي بتقرر تدفع من المبلغ اللي معاها، وبنعرف انها استمرت في المدرسه ساعتها لحد ما ظهروا عمتها وجوز عمتها وصمموا يخرجوها من المدرسه، وبتعرف انهم جايبين لها واحد علشان تتجوزه، وهي بترفض تروح معاهم وبترفض كمان انها تتجوز الشخص ده لانها عارفه انهم بيبيعوها ليه مقابل المبلغ المهر، وبيحاولوا ياخدوها غصب عنها لكن بيكتشفوا انها حامل وبيتخانقوا معاها، وبيحاولوا يقنعوها تتخلص من الحمل وتتجوز الشخص اللي جابوه علشان يتجوزها، ولما هي بترفض بيقرروا يتخلوا عنها، وبيعرفوها انهم مالهمش علاقه بتربيه الطفل ده، وبرغم كده كانوا بياخدوا فلوسها اللي بتوفرها علشان مصاريف الحمل. وبنعرف انها سابت المدرسه علشان تشتغل. ونرجع للوقت الحالي وبتكلم عمتها تاني وبتترجاها تجيب لها الفلوس وهترجعهم تاني بعد الولاده، وبرغم ان دي اصلا فلوسها عمتها بترفض برضه، وبتعرفها ان مالهمش علاقه بيها وان هي المسؤوله عن اللي حصل، وبيحذروها لو اتصلت بيهم تاني، والممرضات بيلاقوها وحالتها بتكون خطيره وبياخدوها بسرعه، والدكتور بيشوف السوار اللي معاها وبيعرف ان بتاع شو لانه بيكون اخوه، وبيطلب من الممرضات يدخلوها غرفه العمليات دلوقتي. بعدها بيتصل باخوه بيبلغه انه هيبقى عنده طفله وبيشرح له الموقف، وهو مش بيصدق، بس اخوه بيعرفه انه لقى مع المريض السوار اللي هو اداهولها، فبيطلب منه يعمل تحليل ابوه ويتاكد وبيقفل السكه، وعيلته بيتخانقوا معاه وبيكونوا عايزين يروح لها المستشفى، وهو بيرفض لان فاكر ان لين مامته اديتها فلوس علشان تروح له، بس مامته بتاكد انها ما عملتش كده، وبيعرف انه كان فاهم غلط، وبنعرف انه كان فاكر ان لين متعوده تبيع نفسها، وبيندم على كلامه ليها ساعه ما تقابله، وبيروح لها المستشفى وبيفتكر في الطريق لما كانت بتعيط وهي بتعرفه انها مش بتبيع نفسها، وهي ما بتكونش ولدت بس بتكون تعبانه بسبب سوء التغذيه، والدكتور بيطمنها ان هي والطفله بخير، وعمتها وجوزها بييجوا بيتخانقوا معاها وبيعرفوها انه مش هيدفعوا فواتير المستشفى، وهي بتعرفهم انها مش عايزه حاجه منهم، وبيحاولوا ياخدوها غصب عنها، بس الدكتور بيحذرهم يقربوا منها لان في خطوره على حالتها هي والطفل، فبيعرفوا انهم مش عايزين الطفل اصلا وبيشدوها وهي بترفض تتحرك، وعمتها بتعرفها انها لازم تخرج من غير الطفل علشان اتفقوا انهم يجوزوها، وهي بتاخد بالها من الصور وبتعرفهم ان والد الطفل غني، ولما يجي هيديهم اللي هم عايزينه، ولما مش بيصدقوا بتديهم الصور وبتطلب منهم يروحوا له وهو يديهم اللي يطلبوه، وجوز عمتها بيرمي الصور على الارض وبيضربوها وبيوقعوها من على السرير وبيسحبوها علشان يمشوا بيها، بس في اللحظه دي شو بيوصل وبيضرب جوز عمتها وبيطمنها انه جنبها ويحميها هي والطفل، وهي بتعرفه انه كل اللي حصل لها بسببه، وانها كانت بتتمنى لو ما تقابلوش في اليوم ده، وهو بيكون عارف انها بتقول كده علشان اللي مرت بيه، وبيقول لها انه من دلوقتي هو المسؤول عنها وبيساعدها تقوم،
وجوز عمتها بيكون رافض يسيبه ياخدها، وهو بيشاور للحراس علشان يتصرفوا معاه، وعمتها بتكون هتضربها بس شو بيحضنها والحراس بيمسكوها، وعمتها بتعرفها انها لو مشيت معاها تقتلها، وان لازم علشان تعيش حياه جديده تتجوز الشخص اللي هم اختاروه. فشو بيطلب منها تشرح له اللي بيحصل معاهم من دول، فبتعرفه ان دول عمتها وجوزها، وعاشت معاهم بعد موت والدها واخدوا كل حاجه منها حتى البيت اللي والدها سابه لها. وبنعرف ان لما والدها مات كان عمرها 10 سنين، وعمتها بتطلب من شو لو هياخدها يدفع نص مليون، فبيسالها لو كانت تساوي عندها المبلغ ده وهي بتقول له ايوه، ولين بتطلب منه ما يديهمش اي فلوس، وبتعرفوا ان هي مسؤوله عن نفسها ومحدش منهم ساعدها في حاجه، وان كمان كانوا بياخدوا فلوس شغلها. وجوز عمتها بيشتمها وشو بيشيلها وبيمشي، وبيسيب اخوه والحراس يضربوا عمتها وجوزها، وبينقلها جناح خاص وبيطمن انها بخير، والدكتور بينصحه انه يخليها تخرج من المستشفى لان لسه موعد الولاده، وان الافضل انها تعيش حياتها بشكل طبيعي، بس طبعا لازم يحميها. وهناك بيكون في ممرضه تعرفها، وبتعرفوا ان لين بنت وحيده وكانت بتشتغل طول الوقت، وان كمان بعد الحمل سابت الدراسه، وهما لقوها بالصدفه في الحمام وكانت فاقده الوعي، وان لو اتاخروا شويه عليها كان ممكن تموت، وبيطلبوا منه يهتم بيها وباكلها لانها بتعاني من سوء تغذيه، وهي بتفوق بتكون عايزه تمشي علشان ترجع شغلها لان مش معاها اي فلوس، فبيطلب منها تطمن لانه هو اللي هيكون مسؤول عن كل حاجه، وهي بتعرفه ان ده طفلها ولازم تهتم بيه لانها ما احتفظتش بيه علشان فلوسه، فبيقول لها انه واثق من كده وان ده كمان طفل ومسؤول منه، وهي بتكون لسه حاسه باهانه من اتهامه ليها لما قال انها متعوده تبيع نفسها، فبيمسح دموعه وبيعتذر وبياكد لها انه واثق فيها. ومامته بتيجي وبتهديها وهي بتتخض، ولما بتحاول تبعد عنها السوار بيقع، ولما بيتكسر هي بتخاف وبتاكد انها مش هتقدر تدفع ثمنه، فبيطمنوها انهم مش عايزين حاجه منها وان هي اهم من اي حاجه عندهم، وبتكون عرفت كل حاجه وبتعتذر انها عانت كل ده وبالاخص بعد الحمل، وبتعرفها انها تخرج من المستشفى على بيتهم علشان تعيش معاهم، وفعلا بتخف وبتروح تعيش معاهم، بس بتكون خايفه ومتوتره طول الوقت لانها مش متعوده حد يهتم بيها بالشكل ده. وماما شو بتعرفها ان شو هيكون في خدمتها ومسؤول عنها، وهو بيوافق وبتحذره لو حصل لها اي حاجه هي او الطفل، وهو بياخدها على غرفتهم. وتاني يوم صديقتها بتتصل بيها وبتعرفها ان عمتها راحت المدرسه، ونشر اشاعات عنها انها على علاقه بشخص كبير وحامل منه، وبتعرفها ان في تجمع لزمايلها في المدرسه، وبتطلب منها تحضر وتوضح لهم الموقف، وهي بتوافق وبتعرف شو انها تروح التجمع ده، وهو ومامته بيكونوا رافضين علشان خايفين عليها، بس لما بيلاقوها مصممه بيخلوها تروح. واول ما بتدخل زميلتها بتبدا كلام عنها وعن علاقتها، وبيكونوا فاكرين انها مرتبطه بشخص عجوز، وياو بتتكلم ان اكيد لبسها مزيف لان لو كان اصلها هيكون بفلوس كتير، وهي مش بترد عليها وبتستنى لما صاحبتها مي بتيجي، وبتقعد جنبها، ولما زميلها بيفضلوا يتكلموا عن حملها مي بتتعصب عليهم، وبتعرفهم ان لين ما سابتش المدرسه علشان الجواز، وان بعد الولاده هتكمل دراستها بشكل طبيعي، ولين بتحاول تكون هاديه بس بتتعصب لما الامور بتزيد عن حدها، وبتاكد ان حياتها طبيعيه وانها ما اتجوزتش شخص عجوز ولا حاجه، وانها ارتبطت بشخص عادي زي اي حد، وانها فضلت تتوقف عن الدراسه الفتره دي لان عندها حاجه مهمه، وبعد الامور ما تستقر معاها ترجع تكمل دراستها، وان مش من حق اي حد فيهم يتكلم عنها بالشكل ده. فياو بتشتمها وهي بترد عليهم لاول مره، ومي بتفكر ياو بعلاقتها السابقه وانها مرت باكتر من تجربه، وكل مره الشخص بيختار انه يتخلى عنها، وهما برضه بيكونوا مصممين ان والد الطفل راجل عجوز، وهي بتكون هتعرفهم هو مين بس بتخاف تعمل له مشاكل، وبتعرفهم ان كلامهم مش مهم عندها وانها مش عايزه تقابلهم تاني وبتمشي، والدنيا بتكون بتمطر ولين بتخلع الحذاء وبتمسكه في ايدها، واصحابها بيجوا وبيسخروا منها، بس في الوقت ده شو بيوصل وبيتفاجئوا بيه بيشيل وبيركبها العربيه، وبيكونوا مصدومين، لكن ياو برضه بتصمم ان لين مرتبطه بشخص تاني كبير في السن، وشو بيسال لين عن الصور اللي اداها، فبتقول ان جوز عمتها كسره، وبتكون فاكره ان عايزه وبتقول انها تدفع ثمنه، وهو بيقول لها انه مش قصده، بيديها واحد تاني وبيطلب منها تخليه معاها، ولما بتفضل ساكته بيسالها لو في حاجه، وهي بتستغرب معاملته ليها وبتشكره على اللي عمله النهارده علشانها، وهو بيمشي ايده على شعرها فبتفتكر انه بيعملها كويس علشان الطفل، لكن هو بيكون معجب بيها من اول ما قابلها. بعدها بيروح يتكلم مع اخوه بيتفق معاه انهم يعملوا حفله علشان يقدم فيها لين على انها مراته، واخوه لما بيعرف انه ادالها السوار التاني بيساله لو كان بيحبها، وبنعرف ان السوار مهم عندهم جدا وسعره غالي، وهو بيكون مكلف اخوه انه يشتري خاتم كان اتعرض في مزاد، وبيعرفوا انه اشتراه فعلا، واخوه بيعرف انه هيقدموا اللين في الحفله، وكمان هناك هيعرض عليها الجواز، وهي بتسمع الخدم بيتكلموا عن الحفله وانه اشترى خاتم علشان يقدموا في عرض الجواز، وبتفتكر انه هيتجوز واحده تانية وبتحس بحزن، وبتفتكر كمان لما شافته الحفله والبنات كانوا حواليه، وبتقنع نفسها انهم من عالمين مختلفين، وان اكيد هو ليه حياته مرتبط بواحده من عيله غنيه، وانها المفروض تمشي علشان ما تسببلوش اي متاعب في حياته. وفي يوم الحفله بتكون واقفه لوحدها وبتيجي بنته وبتزقها، واخو شو بيجي وبيلحق لين وبيخلي الامن يطرد البنت، وبيعرف لين ان شو مستنيها، وهي بتكون عايزه تمشي بس بيقول لها انه مش هينفع، وبيجي له اتصال فبتقول له انها تروح لشو لوحدها وبتسيبه، وهي بتشوف لين داخله الحفله وبيفتكروها هي واصحابها خادمه بتشتغل عند عيله شو، وشيان بتطلب منها تصب لها مشروب، وبيدوها الازازه وفعلا بتصب لها مشروب، لكن شيان بتدلق عليها، وهي بتكون هتضربها بقلم بس خطيب شيان بيزق لين وبيوقعها، وبيتفاجئ بالسوار بتاع شو في ايدها، وبيعرف انها تبعه وبيعتذر وبيساعدها تقوم، وشيان بتتمنى انها سرقت السوار، وبتعرف الموجودين ان دي مش اول مره تسرق، وبتتمنى انها سرقت حاجات كتير قبل كده وفي ناس بيصدقوها، ولين بتاكد ان شو هو اللي ادالها السوار، فشيان بتاخده منها غصب عنها وبتوقعها وبتدلق عليها مشروب، وبتفضل هي واصحابها يتنمروا عليها، وشو بيجوا لما
لما بيشوفها بيجري عليها وبيساعدها، وبيلاقي السوار في الارض وبيلبسه لها وبعدها بيمسح وشها. هو شيان بتقوله انها سرقت السوار، وبنعرف انها مش عارفه هو مين وبتسخر منه هو ولين، بس خطيبها بيكون عارف وبيعتذر وبيأكد انه ملوش علاقه بشيان اصلا. ولما بتقوله ان خطيبها بيضربها بقلم وبيأكد انه ملوش علاقه بيها، ولما هي بتعتذر بيقول لها ان المفروض تعتذر للين، فبتعتذر لكن لين بترفض تسامحها. هو خشوع بيطرد كل اللي اتنمروا عليها، وهو لما بيسمع ان في ناس بتتكلم عليه بيعرفهم بعصبيه انها مراته وحامل في طفله، وبيطلب منها تستنى لما يرجع وبيخرج. والخادمه بتاخدها علشان تغير لبسها، وبتشوف شو رجع مع واحده وبيكون بيهزر معاها وبتفتكر انها حبيبته. وهو بيجي لين وبيعرفها ان في حد مهم عايز يعرفها عليه، وبيختار لها فستان علشان تلبسه وتكمل بيه الحفله. ولما بيجي علشان ينزل معاها هي بتبعد ايدها، بس هو بيمسكها برضه، وبتكون لابسه زي البنت اللي كانت واقفه معاه واللي بتيجي علشان تقابلها. والناس بيقارنوا بينهم هما الاتنين، فين بتتعصب عليهم وبتضرب الاتنين اللي سخروا من لين. وشو بيسيبهم مع بعض، ويان بتفهم ان لين فاكراها حبيبته، فبتعرفها انها اخته مش حبيبته. وبتعرف شو اللي بيعرف لين ان الحفله معموله اصلا علشانها. ولما بتساله عن الخاتم اللي اشتراه بيقدمه لها هي، ويان بتعرفها انه بيهتم بيها هي بس. وبتكون مع شو بتشوف شيان صاحبتها وبتضربها بعد اللي عملته في لين، وبتعرفها انه كل ما هتشوفها هتضربها. وشيان بتقرر تنتقم من لين لانها السبب. بعدها شو بيكون في مكتبه ولين بتروح له وبتمسك ايده، وبتعرفه انه افضل حاجه حصلت لها انها قابلته، فبيحضنها وبيساعدها وبيرجعها الغرفه وبيطلب منها ترتاح لانها بتكون في اخر شهر في حملها وتعبانه طول الوقت، وهو اللي بيهتم بيها. وبينام في غرفه تانية علشان ما يزعجهاش. وهي بتسمع الخدم بيقولوا انه صعب يتحملها طول الوقت، وبتتضايق لانها بتفتكر انه فعلا متضايق بسببها. ولما بتروح عند الخدم بيسكتوا، وبتسال عن شو وبتعرف انه في الشركه. وشيان بتروح له وبتحاول تقرب منه، وبنعرف انها عايزه تخطفه من لين لكن هو بيصدها، وبتفضل مكانها مسنوده على مكتبه. ولين بتيجي وبتكون جايبه اكل للشو، وبتسمع شيان وهي بتاكد لشو انها بتحبه وانها مستعده تفضل معاه حتى لو مش هيتجوزها. ولما بيطلب منها تمشي من غير مشاكل بتعرفه انها ممكن تفضل معاه زي ما هو عايز، المهم تكون في حياته. وبتعرفه ان لين كانت في علاقات كتير قبله وما تستحقهوش، وكمان مش مناسبه ليه. وبتقف جنبه وهو بيطلب منها ما تقارنش نفسها بلين، فبتقول انها مش بتقارن نفسها لانها متاكده انها افضل. والاكل بيقع من لين وهو بيسمع خبطه وبيزق شيان وبيوقعها. ولين بتقع والسواق بينادي على شو بينقلوها المستشفى، وحالتها بتكون صعبه، واخوه بيطمنه انها هتقوم بالسلامه هي والطفل، وهو بيكون بيعيط وخايف عليها. والدكتور بيخرج وبيعرفوا ان هي والطفله بخير، بس هتحتاج فتره تتعالج علشان تقدر تخلف تاني. وهو مش بيهتم وبيجري علشان يطمن عليها، وبيعتذر منها انه ما فضلش جنبها في البيت، وبيعرفها انه يعوضها عن كل التعب اللي حصل لها. وبيكون حاسس ان هو السبب وبيفضل جنبها. وهي بتعرفه انه طالما خلاص ولدت فهتخرج من حياته، وبيسالها لو كانت زعلانه منه، فبتقوله لا بس مش هتقدر تكمل معاه بعد كده. وبتكون حاسه انها ما تستحقوش وفاكره ان هو كمان شايف كده، بس مش بتقوله الكلام ده. وبتعرفه انه مقابلتهم لبعض مجرد حادث، وان هو عمل اللي عليه وساعدها. وهو بيحاول يغير الموضوع وبيطلب منها يرتاحوا ويتكلموا بعدين. ومامته واخته بيجوا علشان يطمنوا عليها، وهو بيطمن لين انه مش هيضغط عليها في اي حاجه، وهيديها حريه الاختيار ويوافق على اللي هي عايزاه. ولما بتخرج من المستشفى بترجع معاهم البيت، وبتسمع شو بيتكلم مع يان وبيعرفها كلام لين. ويان بتتعصب عليه وبتضربه بالمخده، وبتعرفه ان كده بيتخلى عليه وبتتخانق معاه. وبتساله لو كان بيعمل كده علشان خاطر شيان، بس هو بيقول لها انه عايزها تكون حره وما تحسش بضغط. وهي بتكون سامعاه وبتفتكر انه مش بيحبها لانه مش متمسك بيها. وبتخرج تتمشى لوحدها، وجوز عمتها بيجي وهي بتحاول تهرب منه، لكن بتوعه وهو بيساعدها تقوم. وبيعرفها انه مش عايز منها حاجه وانه جاي علشان يطمن عليها. وبيعرفها ان عمتها عايزه تشوفها، ولما بترفض بيقول لها ان عمتها مصابه بالسرطان وفي المرحله الاخيره وعايزه تشوفها قبل ما تموت. وهي ما بتكونش مصدقه، بس هو بيعرفها انه فعلا غلطوا معاه في الماضي وبيعتذر عن غلطهم. وفي النهايه برضه هم عيله واحده، وبتحاول تهرب ومش بتقدر. وعمتها بتتصل بيها وبتاكد كلامه وبتطلب منها تيجي علشان تديها اوراق البيت بتاع والدها، فهي بتوافق وبتروح معاه. بس اول ما بتدخل البيت بتتفاجئ بالشخص اللي عايزين يجوزوه لها. ولما بتحاول تهرب جوز عمتها بيمنعها وبيضربها وبيوقعها، وبيعرفها ان دلوقتي ما بقاش في طفل، يعني لازم تنفذ كلامهم. وبيطلب من شيا ياخدها ولو غصب عنها، والشيا بيجي وبيحاول يمسكها. ولما بتبعدوا عنها جوز عمتها بيضربها، والشيا بيخلي رجالته يمسكوها. والمساعد بتاع لين بيعرفوا انهم مش لاقيين لين ومش عارفين راحت فين، فبيطلب منه يراجع كاميرات المراقبه بسرعه. وبيشك ان حد من عيلتها خطفها، والشيا بيخلي رجالته يكتفوها ويدخلوها غرفته. وعمتها وجوزها بيجوا وبيعرفوها انهم عيلتها الوحيده وان لازم تنفذ كلامهم. وبتعرف انهم اخدوا نص مليون من شيا كمهر او ثمنها يعني، وبتهددهم انها تبلغ الشرطه. فعمتها بتطلب منهم يسيبوها معاها علشان تقنعها توافق، وبتحاول تخليها توافق على جوازها من شيا، لكن هي بترفض. وبتعرف عمتها انها تخلي لين يديها 10 مليون لو سابتها. وعمتها مش بتصدق وهي بتترجاها تنقذها، لكن بترفض. وبيسيبوها مع شيا، بس لين بيوصل في الوقت المناسب، وبيبعدوا عنها وبيحضنها وبيهديها لانها بتكون بتصرخ. وهو بيطلب من رجالته ينظفوا المكان، فبيكسروا ايدين ورجلين شيا. وهو بياخد لين وبيرجعوا البيت، وبتسند دماغها على
كتفه وبتقوله انها مش قادره تبعد عنه، بس هتسيبه برضه لانها مش عايزه تكون عقبه في حياته. وهو بيحضنها وبيعرفها انه مش هيقدر يتخلى عنها بعد ما لقاها. ولما بتساله عن شيان بتتفاجئ بيان جايباها وبتجبرها تعترف بالحقيقه وان مفيش حاجه بينهم وانها كانت عايزه تخطفه منها مش اكتر. وبتصرخ فلين لان حياتها بقت افضل منها برغم ان هي كانت افضل منها طول الوقت. ويان بتاخدها وبتخرجها وبتعرف شو انه لازم يتعلم يتعامل مع البنات. وهو بيعرف لين انه ساب لها الاختيار لانه افتكر ان هي اللي عايزه تمشي وما حبش انها تفضل معاه غصب عنها. بعدها بيقرا كتاب خاص بالتعامل مع البنات علشان ينفذ كلام يان، وفعلا بيبدا يقرب من لين اكتر. وهي بتقرر تكمل دراستها وبتكون مع مي، وبنعرف ان مي صديقتها الوحيده وبتكون مبسوطه علشانها، وبتطلب منها تقرب من شو اكتر وتستمتع بحياتها معه ومع طفلتهم لانها عارفه ان عاشت حياتها اللي فاتت تعاني بعد موت والدها. ومي بيسيبها وتمشي وهي بتكون مستنيه شو، لكن عمتها وجوزها بيجوا وبيتخانقوا معاها وبيكونوا عايزين منها المبلغ اللي اخدوه من شيا لانه طلب منهم المبلغ وهم صرفوه. ولما بترفض بيحاولوا يخدعوها علشان تروح معاهم، وجوز عمتها بيكون هيضربها بس شو بيجوا بيخبطوا في رجله بالعربيه. وبيطمن على لين اللي اول مره بتكون بتتعامل معاه من غير خوف او ضعف. وعمتها وجوزها بيشتموه وبيكون هيسيبهم بس بيعرفوا لين انهم مش هيسيبوها، فبيخلي رجالته ياخدوهم المخزن وبيقرر يعلمهم درس. وبيطلب من لين تنتقم من كل اللي عملوه فيها، وبيضربوا جوز عمتها وعمتها بتحاول تحميه حتى على حساب نفسها. ولين بتلومها انها كانت بتحميه طول الوقت حتى لما بتعرف انه كان بيخونها، وبنعرف انه كان بيتحرش بلين. وهي بتقرر تنتقم لكل اللي عملوه فيها، وهو بيبيع عمتها وبيعرفها ان هي السبب. ولين بتضربه ورجال الشو بيعذبوه وعمتها برضه بتدافع عنه، فلين بتتضايق منها وبتضربها بقلم. وهو بيطلب منها تقتل عمتها وتسيبه، فلين بترمي لهم سكين وبتعرفوا من اللي هيضرب التاني هتسيبه. وهو بيحاول يقتل عمتها بس مش بيقدر وبتصاب وبتكون مصدومه من تصرفه. ولين بتساله لو كان حب عمتها، فبيقول لها لا طبعا وانها الكلبه بتاعته. فعمتها بتتعصب وبتصرخ وبتضربه بالسكين. وشو بياخد لين وبيطلب من رجالته يسلموهم للشرطه، وهم بيفضلوا يضربوا ببعض. ومام الشو بتطمن انها بخير وبتعرفها ان من دلوقتي هم عيلتها الوحيده، وبيقعدوا معاها وبيخلوا شو يهتم بالطفله وما بيكونش عارف يعمل ايه وهم بيسخروا منه. وهي بتكون عايزه تاخد العقد بتاع بيت والدها، وبتروح لعمتها اللي بتجري علشان تحضنها وشو بيبعدها. وبعد ما بتاخد منها العقد عمتها بتطلب تسامحها لكن بترفض. ومن بعدها علاقتها بشو بتتغير وبيبقى في بينهم ارتباط كبير وبيكون بيوصلها الجامعه دايما، بس بياخد فتره مش بيظهر معاها. ومي بيشوف صوره ليه مع مغنيه مشهوره وبتوريها لين اللي بتتغير في لحظتها وبتحس بغيرها. ومي بتطلب منها تكون هاديه وتتاكد الاول لو كان في حاجه بينه وبين تشاو. والصوره بتنتشر اكتر وهي بتكون متاثره، ويان بتاكد لها ان شو بيحبها هي، وبتعرفها انهم كانوا قريبين من بعض هو وتشاو قبل ما تتشهر، بس بعدت عنه وكل واحد كمل حياته بشكل طبيعي. وبتنصحها ما تركزش في الاشاعات، وهي بتطلع غرفتها ومش بتقدر تشيل الموضوع من دماغها. وبتكون هتبحث عن الاخبار المرتبطه بيهم بس هو بيجي وبيسيب التليفون. وبتكون هتساله عن الموضوع لكن بتتراجع، وبتلاقي هديه في جيبه هنا بتشك فيه اكتر. وبتبدا تبقى في مسافه بينهم، وهو الوحيد اللي مش بياخد باله انها متغيره. بعدها لين بتفتح الاستوديو الخاص بيها وبتعرض تصميماتها، وفي واحده بتجيلها وبتتكلم معاها. ولما بتشيل النضاره بتتفاجئ انها تشاو، وهي بتفتكر انها لابسه السوار اللي كان في العلبه اللي شافتها مع شو. وتشاو بتعمل نفسها جايه علشان توضح ان مفيش حاجه بينها وبين شو، بس كل تصرفاتها بتبين انها عايزه تثبت ان في علاقه بينهم. ولين بتطلب منها تمشي بهدوء من هنا. وفي اللحظه دي تشاو بتتكلم بصراحه، وبتعرف لين ان في علاقه بينهم وانه لولا الطفله ما كانش يتجوزها، وان من الافضل انها تبعد عنه. ومي بتاخدها علشان تخرجها فبتخبط نفسها في الازاز. وشو بياخد تشاو المستشفى وبيفضل معاها. وتشاو بتعمل نفسها مظلومه ومش عايزه حقها وبتطلب منه ما يلومش لين. ولما بيسالها يلومها ليه هي بتتضايق وبتحاول تبين له ان هي اللي ضربتها، وبتقول له انها ممكن تكون عملت كده علشان الاشاعات اللي انتشرت عنهم. ولين بتكون بره وهو بيروح لها وبيعرف اللي حصل، وبتدخل لتشاو اللي بتكون فاكره انها تعتذر، بس لين بترفض لانها ما عملتش حاجه اصلا. وشو بيسالها لو كانت قالت الحقيقه، وهي بترفض تدافع عن نفسها طالما مش هيصدق وبتكون ماشيه. فبيمسك ايدها وبيتعصب عليها، وتشاو بتكون مبسوطه وبتعمل انها بتهديه، بس بتتفاجئ ان عمل كده علشان يكشفها وبيتخانق معاها. وهي بتعرفه انها عملت كده علشان بتحبه، فبيقول لها انه بيحب لين وانه ما كانش بينهم حاجه حتى قبل ما تبعد عنه. وبياخد لين وبيمشي وبيلومها انها بتتصرف من غير ما تعرفه لانها كانت عايزه تثبت انها بريئه من غير ما تقول له هتعمل ايه. بعدها بتكون في الشغل ومعجبين تشاو بيهاجموها بعد ما تشاو نشرت اخبار انها خطفت منها حبيبها. ولين بترجع البيت وبترفض تعرف شو اللي حصل بس هو بيقدر يعرف. وتشاو بتكون بتتابع اللي بيحصل من بعيد ومبسوطه، وبتكون متاكده ان لين مش هتتحمل وهتنفصل عن شو. وهو بيعمل خطه علشان يكشف تشاو، وبيعلن انه هيتجوزها وبيعمل حفله، بس هناك بتتفاجئ انه بيعلن جوازه على لين. والجمهور بتاع تشاو بيهاجمه وهو بيحمي لين، وبيكشف اللي عملته تشاو قدامهم. وفي النهايه بيسلمهم للشرطه كلهم وبيكمل حفل جوازه هو ولين. وهنا بيكون خلص المسلسل. سلام.